صباح السعادة وإن شاء الله اللي جاي أحلى وأجمل يا رب. رمضان كريم، كل سنة وأنتم طيبين. الدنيا غالية جدا طبعا والناس مش عارفة تجهز حاجة رمضان ولوازم رمضان. فأنا بعد صلاة الجمعة وحتة التقوى اللي بتبقى عند الواحد دي هقول لكم إزاي بأرخص وأسهل طريقة تجهزوا حاجة رمضان. مبدئيا كده حاجة رمضان مش الخشاف وقمر الدين والسمنة والأكل اللي الناس عمالة تحوش فيه يا جماعة. ما تقلقوش يا جماعة، ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيرزق. حاجة رمضان هي حاجات أهم بكتير. حاجة رمضان هي الحاجات اللي هتبقى لك والخير اللي ربنا إن شاء الله يرضى عنك بيه. حاجة رمضان اللي هنجهزها هي أول حاجة الدعوات اللي هندعيها في رمضان. الصحابة كانوا بيعملوا كده، يعني الصحابة كانوا بيقولوا إحنا كنا بنجهز دعوات مخصوصة لرمضان. رمضان ده شهر خير، فجهز دعوات. اكتب كده الدعوات اللي انت عايزها، هي دي حاجة رمضان اللي هتفيدك. يا ترى جهزت جدول هتقرا كام جزء كل يوم في القرآن وهتختم القرآن بعد قد ايه؟ يا ترى من حاجة رمضان اللي جهزت هتصلي التراويح فين، سواء هتصليها في البيت ولا هتصليها في مسجد قريب منك، وخصوصا لو مواعيد صلاة التراويح هيبقى داخلة مع شغلك فهتصليها ازاي؟ حاجة رمضان اللي هتجهزها أعمال الخير اللي هتعملها، شنطة رمضان اللي هتديها للناس اللي محتاجة، لوازم رمضان اللي هتساعد بيها الناس اللي هتطلع فلوس الزكاة. جهزت فلوس زكاتك وجهزت هتديها لمين؟ خلوا بالكم احنا في أيام صعبة، فاختاروا كويس وجهزوا الليستة بتاعت الناس اللي هتدوها فلوس علشان تساعدوهم. حاجة رمضان هي لستة الناس اللي في بينك وبينها مشاكل ومتخانقين مع بعض، وخصوصا قرايبك والناس اللي في صلة الرحم. جهزت الليستة بتاعت الناس اللي ناوي تصالحهم بإذن الله، ناوي تصلح أمورك معاهم بإذن الله، الناس اللي انت ناوي تعزمهم وخصوصا قرايبك أو هتزورهم علشان صلة الرحم. هي دي حاجة رمضان يا جماعة. النبي قال في الحديث الصحيح ما معناه إن في أيام ظهركم نفحات فاغتنموها. دي فرصة، ده أوكازيون خير. حاجة رمضان اللي هتنفعك مش الخشاف والبلح والياميش والمكسرات والأكل. حاجة رمضان اللي هتنفعك هي أعمال الخير اللي باقية لك إن شاء الله، اللي ربنا هيرحمك بيها ويدخلك الجنة ويرضى عنك بيها. يا رب ربنا يتقبل مننا الصيام السنة دي ويبلغنا رمضان وإحنا كاملين ومع حبايبنا ونخرج منه على أحلى عيد في الدنيا يا رب بإذن الله. رمضان كريم وصباح السعادة عليكم جميعا.